سلام البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ جمعة مباركة ان شاء الله، باش ما تمنيتو يتحقق لكم ان شاء الله يا ربي. بغيت ننصحكم بهذا سميتو، بهذا السيرو. ها هو زوين بزاف، كنستعملوه حنا الا عندنا سميتو ديك الكحة ديك الكحة سميتها اللي فيها نخامة، تنخيمة اللي فيها تنخيمة. ها هو راه مكتوب نيت على النخامي اللي عندها سميتو، اللي عندها ديك الكحة اللي المهم عامرة وكتخنق. هذا تلقى بطلة زوين، كنستعملوه 3 ايام كتبان لك النتيجة، كيتحل صدرك وديك التنخيمة ما كتبقاش. ايوا هذا ما كان.